fier ديالي. استغفر الله العظيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يثبتنا على الشهادة يا ربي. استغفر الله العظيم. بحالي ما عرفني بلي انا غندير نولي عوار انا باش ما نبقاش نقرا les commentaires. انا غندير نهضر ديال الشمس في قهوة باش ما نبقاش نقرا les commentaires. الدراري، عندكم واحد الكلمه، الكل عارفني بلي انا عندي خلاف مع خالتي لطيفيه. حنا كنا عارفين هذا الموضوع هذا، ورغم الخلاف عمرني. خوت، عطاونا التكباس، عطاونا التكباس، الله يرحم بها الوالدين. بغينا التكباس بعدا، حمله التكباس، حيت ال compte يقدر يتسيني على الدراري. عطاونا غير التكباس، الله يجازيكم بخير. بغيت نشوف التكباس ال maximum وانا غادي في الموضوع، حيت غندويو، حيت راه ما كيبانش ليا التكباس كاع، كلشي كبس. شكون لطيفه؟ لطيفة ام نزار، اللي هي مرت الاب ديالي، اللي كتعتبر مثابة الام ديالي. فهمتي اش بغيت نوصل لك ولا لا؟ يعني هي لطيفه، لطيفة ام نزار السبيتي، فهمتي؟ ناض خونا مول الباروكه امس دار واحد ال live، سبا واحد السبان الاخوان بواحد الطريقه. انا راه عندي معها خلاف، ياك؟ انا في كازا، ولكن واخا هكاك كنعتبرها امي. انا كنتعامل باصلي، كنقول لها عمرني نفوتك، واخا ما عاد شنو وقع خلاف بيناتنا، دمي ودمها وفهمتيني وبيناتنا. هذه الاول. باش ينوض واحد ما تيسوى ما تيصلاح ويبقى يجبد فيها بواحد الطريقه، راه ماشي سبان عادي الاخوان، راه ماشي سبان عادي، راه سبان يعني كيقول عليها، قال عليها شي حوايج راه بزاف. ولكن دابا خصو يفهم واحد المسالة باللي هي حاول مش تخرج حاجة باش لا ما انا ما كنحاول اخشيلوها، كندوي بلغه العقل. وال live راه ميريكوردي، وال live ها هو عندي، ال live ها هو عندي. انا الغلط اللي كيديروه هما ما كنديرش انا. انا فيا ما نطلق لكم الفيديو بحال ما كنقول لكم ها انتم شوفوا واش دار، شوفوا واش دار. انا لا، الناس عارفين، الناس عارفين شنو دار. الناس راه شافوا، la plupart ديال الناس شافوا الطريقه. شمكار ديال الخلا ناض كيعاير بواحد الطريقه. يا هاد بلوكيو لي هاد ستون، بلوكيو هاد ستون، فهمتوني الاخوان؟ يعني عرفتي علاش ما دعاتش لطيفه؟ ماشي ما عرفتي الا ما دعاتش لطيفه. لا لا لا، شوفوا، انا شنقول لكم اللي كاين، والله العظيم غدير ديك شي شكاية مستعجله، حيت هو ماشي فات واحد ال niveau، يعني وصل السبان، واش فهمتيني؟ يعني سبب بواحد الطريقه، وصل واحد الله يحفظك ليا سوري، لا راك عارف اش. المهم وصل لواحد ال niveau الاخوان ديال بدا كيسب فيها بواحد الطريقة قلة الحياء، قلة الحياء. يعني حنا ما عمرنا وصلنا لذاك ال niveau، ما عمرنا وصلنا لذاك المستوى باش غادي ننزلوا معاك. شوف، كاع تعصبنا وكاع وكاع وكاع، ولكن باش نقول لها يا بنت الفاعلة ام نزار، بنت الفاعلة ام نزار فاعله، حشومه عليك. اللهم ان هذا منكر، وهادشي كله غيتخاد بعين الاعتبار. علاش؟ حيت هي اللي غديكلاري بك ماشي انا. حيت انا فهمني بغيت نوصل لك، انا بغيت نقدر نوصل معاك شي حوايج خايبين، ولكن هي السيدة غدير خدمتها وغتمشي ديكلاري. اقسم بالله غديكلاري في اكادير، والمحامي ان شاء الله غيديكلاري في كازا وفي الرباط مستعجله، يعني شكاية مستعجله. شوف المحامي ديالك وشوف شنو دير. انا رجوله مني قلتها لك، حيت اقسم بالله لا غدير بك plainte، هذه ما فيهاش شك، في اكادير، في انزكان، وفي كازا، وفي الرباط. فهمتي كيفاش؟ حيت الدليل، يعني داكشي بالدليل. علاش؟ حيت هذا الاخ هذا، اش من اخ، اش من اخ؟ انا ما عنديش خويا اللي سب مرا كبر منه بهذه الطريقه. عمركم شو مروان سب شي مرا؟ قولوا لي عمركم؟ ياك انا كيقول عليا انا اسيدي تتلوحوا عليا باطل، انا كنتقرقب وانا كندير وانا كندير وانا كندير. انا عمرني سبيت شي مرا؟ انا عمرني تعديت على شي واحد؟ نبيل خويا عمرو تعدى على شي واحد؟ نزار عمرو تعدى على شي واحد؟ عمرنا هبطنا لذاك المستوى ديالك؟ قول واش عمرنا هبطنا لذاك المستوى؟ ونجيك من الاخر، الام خط احمر، parce que الام بعدات، يعني السيدة مسكينه حتى من اليوتيوب ولدها في الحبس، عالم بها غير الله، راه ولدها في السجن، عالم بها غير الله. افهموني الاخوان، يعني راه لا اله الا الله صاحبي. هي مقابله راجلها هذيك، ما توصلهاش انت يا صاحبي، لا انت لا la famille ديالك كاملة ما غتوصلوهاش. parce que واش؟ parce que ديك السيدة مقابله راجلها، راجلها مريض مسكين شاب مامي. تحياتي واحتراماتي وتقدير خويا العزيز. هذيك السيدة مقابله راجلها، فهمتيني؟ الله يحفظك مامي، راجلها مريض وهي مقابلاه، بعدات من اليوتيوب، اللي فيها يكفيها، ما حيت الولده في الحبس، ما حيت الراجل مريض. واش فهمتيني اش بغيت نوصل لك؟ انت تبدا على هذيك غير مسطيه، هي بنت الفاعله، يا ام نزار، وكتسمي باش تعرف راسك، يا ام نزار، يا بنت الفاعله. ولا الناس راه ماشي مكلخين. والدري اللي معاه، لا داعي لذكر الاسماء، فهمتي؟ الدري اللي معاه دري ظريف، دري ظريف، لاحظت فيه. الدري اللي معاه intelligent، بعقلو. كيفاش بعقلو؟ تيحاول ينبهو، كيقول لي انت دابا راك شحال قدك تخاصم مع الناس؟ كيقول لي واش اللي ناض زعما غتخاصم معاه؟ مع العلم اننا حنا ما ناضناش، هو اللي ناض غير بوحدو، فهمتي ولا لا؟ والبارح دوا لي في الام ديالي انا. فهمتيني ولا لا؟ البارح دوا لي في الام ديالي، قال عليا انا مثلا انا شي نهار جات عندي واحد الدريه من الرباط وجريت على امي باش ندخل انا دريه. شو علاش تفكير كيدير؟ شو علاش تفكير صاحبي؟ واش تخيل دابا تخيل، دورها في عقلك، مروان غيجري على امو باش يدخل دريه. سير صاحبي، انا باقي ما تزوجتش على قبل امي، حيت هي عينيا باش كنشوف باش نخرجها وندخل عاهره، هذا شي حاجة اللي un peu مستحيل. باش تكون على بال في هذه القضية هذه، واش فهمتي ولا لا؟ انا الوالدة نخرج نعس في الزنقة في كربونه ونخليها في دارها، باش تكون على بال. انا راه فرق كبير بيني وبينك، انا راه كنجبد درهم ندير الوالدة هي الاولى، اقسم بالرب العلي الجليل، ماكشي كنمشي عندها نقول عطيني. واش فهمتي ولا لا؟ واش فهمتي؟ هاز مسؤولية كبر مني بسنة ما عرفتش، وهازه وصابر والحمد لله وعادي جدا. mais باش تنوض تضرب لي في الام ديالي، تضرب لي في الام ديالي الثانية والام ديالي الاولى، يعني الدراري لاحظ انا كنت عاد من الداخل ديالي خايف نقول شي، حيت انا لو بديت حيت لو بديت راه عندي ردة فعل مقوده، حاشاكم، خايف نوض نولي ندوي بشي طريقه اللي فهموني الدراري، راه خايف ندوي بواحد الطريقة اللي خايبه. علاش انا تنحاول دابا كنحاول بما امكن من حيت معصب، ما نكذبش لكم، كل اللي داخل ديالي كيتراعد قسما بالله. شفت الفيديو بقى فيا الحال، قلت هذا ماشي راجل، هذا ماشي راجل. هذا ملي مشاو عارف اللي كاين اخويا capitaine، وراك خويا وعزيز وغالي والله يحفظك ليا، خليك à part capitaine، وراك خويا، راك كنقول لك راك خويا والله العظيم. غنكمل هذا الموضوع الدراري وكل شيء غيطلع يقول الكلمة ديالو. فين كاين فيديو اللي سبها فيه؟ OK، كاين الفيديو. هدى اختي، شوفي هدى اختي، دابا المشكل الفيديو فين كاين عندي؟ الفيديو عندي في هذا التليفون هذا اللي طالق منه انا ال live. صحراويه اختي، تحياتي واحتراماتي. شوفوا انا غادي نقول نبيل خويا دابا نجبد لكم فيديو. دابا الفيديو فيه داك كريم، دابا الفيديو فيه داك الصديق ديالو. انا كنفكر بعيد، سمعوني، الفيديو فيه الصديق ديالو. انا ما بغيتش نقولبوني يضربوني بالتشهير، فهمتيني؟ انا رابحهم، ديما كيجبدوا تصويرتي، ديما كيجبدوا فيديوهات ديالي، واخا مبوسطين ديما كيجبدوهم. كون كان هو بوحدو نقدر نوريكم الفيديو، نتوما بامكانكم تشوفوا في اليوتيوب، بامكانكم تشوفوا في اليوتيوب احسن باش انا نتفادى، باش انا ما نطيحش في la merde، فهمتوا الاخوان ولا لا؟ يعني الا شفتوا في اليوتيوب راه نتوما تحكموا، غتمشيو les commentaires غتقراو. انا كاتب commentaire واخيرا انت قلت لي انت ما تسوى المهم ال commentaire غتقراو ديالي تما وغتقراو القناه. ما عرفتش شكون هي السيدة ولا الاخ اللي ليحو بصراحه، ولكن دار غلط فادح. هذا خويا اللي سب، هذا رجل الطريقة ديال الاخ ديالي سب خالتي لطيفة وسب الام ديالي البارح بواحد الطريقة اللي بزاف ديال بزاف. قال على خالتي لطيفة كيقول لها هكا ام نزار انت عاهره، انت كذا، انت فاعله، انت هذيك راه مسطيه، هذيك راه الدم، هذيك راه هي راس الحربه. ما خلى ما قال في السيدة صاحبي، فين عمرها جبداتك؟ وانت بلا قلة الحياة صاحبي، مشيتي لمرا كبيره، يعني دابا انت زعما عندك العقل صاحبي؟ دابا انت دابا ديك رجوله باغا تبين رجولتك؟ واه اختي ويت، هو ايماس، هو هذاك الشخص هو تشوفي الفيديو والله ما تبقاي تشميه بالله. حيت علاش؟ حيت ما كي عايرني انا راجل، عايرني انا راجل، عاير نبيل، عاير نزار، مشيتي ديباسيتي بعيد، مشيتي لصاحبي الام كبر من الام ديالك ولا في مثابة الام ديالك اصاحبي. وداك الدري اللي معاه والله الا في شكل بالله. شوف انا شوف سلطانه، حنا عندنا عائلة دم مع بعضياتنا، حنا ممكن نتخاصموا ونتصالحوا. راني قلت دابا حاليا انا كندافع على خالتي لطيفه، راه بيني وبينها خلاف، ها باش تفهمي القضية اختي السلطانه، ورغم ذلك كندافع عليها. علاش؟ حيت مقام الام ديالي انا هذيك كتكون مرت الاب ديالي، يعني بحال الام ديالي. راه يقدر الام ديالي، شوف يقدر الام ديالي نطيح انا وياها في نقاش، فهمتيني، ونخرج ونجيو نتصالح معاها حيت هذيك الام ديالي كذلك. ومثال، واش فهمتوني الاخوان ولا لا؟ يعني كيف قلت لكم انا واخا بيني وبينها نقاش، mais ما سبيتش، ما نقدرش نسبها ونقول لها فاعله تشاركه كذا، non. شو ما صاحبي انا كندويت غلطت واحد الكلمة خفيف ظريف، قلت خلاف، حيت انا كنبقى فيا الحال واحد السونطرا ليا انا، فهمتيني؟ انا كنت خاصم مع واحد الشخص على قبل واحد الشخص ولقيتها كدوي معاه في ال privé، تقلقت مع نفسي خايبه، تقلقت، هبطت لكازا من العيد كبير، انا باقي في كازا، يعني ماشي حاجة اللي grave، فهمتيني؟ mais باش ننزل لهذا المستوى نبقى نسب فيها نقول لها انت فعلا انت تشاركتي، هذه ماشي رجوله، هذه ماشي رجوله وما غتكونش رجوله، واش فهمتيني ولا لا؟ ما علينا. خويا العزيز راه حنا كنهضروا مرسيدس، فهمتيني مزيان ما فهمتينيش. مروان راه انت ما قلتيش وا اختي فاتي داكشي اللي كاين، ما نقدرش نقولها حشومه، ما نقدرش والله ما نقدر اختي فاتي نوصل مع ديك المستوى.